بعد غياب وبعد وقت قد ايه صار لي؟ صار لك قد ايه؟ ساعتين. هذا غياب؟ مختفية. ساعتين غياب شيء؟ ايه، صورنا احلى فيديو ممكن تشوفوه على قناة اسامة. انا ما دخلني، okay؟ مو لانه انا فيه، والله ما عم اقول لانه أنا رفعتي فيه. رفعتي سقف التوقعات. والله ما عم اقول لانه انا فيه، بس كمية التفاصيل. رفعتي سقف التوقعات. هيك التفاصيل عم مسخر تعمل. علي لما اعمل لك اكبر ما بعرف شو اكبر. انت سحبتي حكيك؟ تسحبي حكيك؟ تسحبي حكيك؟ سحبته كله هيك. برافو. سحبت كل الحكي، بس كان حضر لي شيء كتير حلو وكتير انبسطت من البسط. هلا بتفكروا شعري منكوش من الرعب، بس هي من الفرحة. انتكش كل شعري وخرب. بس امتى حتنزله؟ بس يخلص، يعني اديتاتنا بيطولوا شوي، يمكن 3 4 ايام ان شاء الله. كتير. بنحاول. انتكش كل شعري وخرب. بس امتى حتنزله؟ بس يخلص، يعني اديتاتنا بيطولوا شوي، يمكن 3 4 ايام ان شاء الله. كتير. بنحاول. روحوا عند MK. انا صراحة ب3 4 ايام على الفيديو هذا اللي صورناه كتير. 4 ايام اوسي. كيف كتير؟ كيف يومين. كتير؟ ما انه vlog هذا يا شيري. يومين. مو vlog هذا. أنت يومين. شفتي؟ يومين؟ إيه. لا مستحيل. شو بدك؟ Please. والله انا بنفسي بنفسي، بس يعني انت شفتي الشغل. Please please we'll try, we'll try. يومين. روحوا عند MK اليوم، يقولوا ل MK. ايه، قولوا ل MK بيومين يخلصوا، وحتشوفوا احلى فيديو بالعالم. و yeah، والله ما اخذ معنا كمان كثير، هو بس كان كله مشاعر واحاسيس وكثير حلو. فجينا هلا لحتى ناكل. انا من الصبح مو اكله على فكرة، لانه اسامة نطرني 6 ساعات. الشغل الحلو يا شيري، الشغل بس الحلو بيستاهل. بده وقت. الشغل الحلو. شفت سناباتي؟ شوي شفت منهم شوي. انا قلت هيك. شفتي شو كانه حطيتي مدريد وبرشلونه، ما بعرف شو عن شو عم تحكي؟ هاي بعدين بقول لك، بس انا قلت بالهي على فيديوك انه.